سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هنايا كنصاوب مسيمنات معمرين وقلت نشارك معكم الطريقة ديالي. كما شفتوا déjà بديت كنصور، déjà درت الدقيق، درت زلافه ديال الدقيق رطب وزلافه ديال الفينو، يكون الدقيق من النوعية الممتازة البنات، شوية الخميره، شوية الملحة، وكما كتشوفوا غادي نعجنها مزيان وندلكها ونخليها ترتاح. نسيت البنات كما قلت لكم شوية الزبدة، ملي كنجمع العجينة ديالي كندير لها الزبدة وكندلكها بها غير شوية، والخميره حتى هي راه غير شي شوية غير باش تطلق ليا العجينة، راه ماشي كنديروا الخميره باش تخمر. وكنخليها ترتاح وندوز نوجد معكم الحشو اللي غادي نعمر به المسيمنات ديالي. هنايا داكشي اللي كان عندي dépannيت به، عندي فليفله صفرا هي اللي بقات ومعاها واحد البصيله وراس ديال الثومه. انا كندير كاع الفلفلات البنات، كاع الالوان ديالها كتجي رائعة وبنينه، ملي يكونوا عندكم غير استعملوهم. دابا انا داكشي اللي بقى عندي dépannيت به، ولكن حتى هادو جاو بنان صدقوني وحق الله حتى جاو رائعين جاو مقرمشين وزوينين. كما شفتوا هنايا غادي نطحن هادشي وغادي نديرو في مقيله وغادي نزيد عليه كفيته، واللي كان عندكم ديروا، ما كانتش كفيته ما ديروهاش. كنحك معاهم انا شوية ديال الشحمه ديال البقري حتى هي كتعطيهم واحد البنه زوينة. وكما كتشوفوا انا ما عزيزش عليا داكشي يكون غليظ في العجينة، كنبغي داكشي يكون رقيق. داكشي علاش طحنته في هذه الماكينة هذه في هذا ال hachoir باش كيجينا رقيق. وكما شفتوا درت الكفتة، غادي ندير شوية العطريه ومن بعد غادي نزيد عليها شوية الفرماج ونشحر داكشي حتى يطيب، وغادي نخليه يبرد وغادي ندوز باش نعمر به العجينة ديالي. كانت عندكم كما قلت لكم الكفتة ديروها، ما كانتش ما ديروهاش، ماشي ضروري، غير شوية الشحمه الا كانت عندكم كتنسمهم كيجيو زوينين. هاد الفلافل الملونين كيجيو بنان في المذاق وكيجيو حلوين، واللي كياكل الحار يزيد معاه شوية الحار. هنا كما شفتوا درت شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم بلدي، درت شوية زويته بلديه، شوية ديال الزيت، كندير شوية من هنا وشوية من هنا، شوية الرومية وشوية البلدية. وهنايا دزت باش نقطع العجينة ديالي، كما شفتوا غادي نقطعها كويرات صغار وغادي نستفهم، وها هي الحشو ديالي برد. دابا زدت عليه شوية الفرماج ديال الساندويتش، وغادي ندير حتى هذا الفرماج هذا كيجي بنين، الا كان عندكم ما كانش ما ديروش. كنطلق العجينة وكندهنها شوية بالفرماج هذا ديال هاد الطاسه كما شفتوه بنان صراحة. بهاد الوصفة بهاد الطريقة ديال الفرماج، انا راه عزيز عليا الفرماج، داكشي علاش فين ما كان كيخصني نديرو. وكما شفتوا البنات كنعمرهم وكنخليهم عاوتاني يرتاحوا، كنغطيهم بلاستيك وكنخليهم بين ما نكمل، ماشي كنخليهم زعما يخمروا، غير بين ما نسالي وكنبدا نطيب. بغيتو طيبوهم في مقيله طيبوهم بحال مسمن عادي، كنقرصوهم شوية وكنطيبوا. بغيتو ديروهم في الفران ستفوهم في اللاطه كما هما دابا، كتلقوهم غير واحد شوية بحال هكا كما شفتوا، ومن بعد كتدخلوهم الفران، كدهنوهم بالزبده ولا بالصفر بيضاء، وكديروا عليهم شي حاجة الا كنتو عزيز عليكم شي حاجة، شي منسمات من الفوق، زنجلان الابيض ولا الكحل ولا السانوج اللي بغيتو، حتى هي في الفران كيجيو زوينين، كيجيو مقرمشين. واللي بغاهم في مقيله راه كيجيو بنان كما شفتوا. وهنا منين ساليت كنت بغيت ن partager معكم واحد ال produit راه كناخذو من بيم، كما شفتوا راه كيحيد الطبايع صراحة، كيعاون بزاف، وماشي غير في البوطه ولا في لابابو، فاش ما كانت عندكم شي طبعه كترشوها وتمشيو واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق كترجعوا كتحكوها بالزربه كتحيد. غير هو مجهد شي شوية الا رشيتوها البنات ما تبقاوش حدا هذيك الريحة ديالو مجهده، ولا كانت عندكم شي حاجة في يديكم ولا الحساسية. كما شفتوا انا عندي déjà الحساسية من هاد les produits، كما قلت لكم ملي كنبغي نستعمل انا بحال هكا جافيل ولا شي produit كندير les gants حيت مجهدين بزاف، راه déjà كيخرجوا على الجلدة وعلى la peau ديالنا ما كتبقاش حيت مجهدين كما قلت لكم. وهذا ما كان قلت ن partager معكم باش تستافدوا منه، الا عجبكم خذوه، راه déjà صورتو لكم حتى في بيم باش تعرفوا وتعقلوا عليه الا مشيتو، حيت انا شحال من produit هكا كنشوفو في شي بلاصة. قلت لكم البنات كنشوف حتى انا شي produit في شي بلاصة ولا في شي site ولا في شي تصويره، ملي كنمشي كنعاود خصني نقلب على ديك التصويره ديالو باش نجبدها باش نتفكروا حيت كنساه. داكشي علاش قلت اللهم نصوروا لكم حتى في la vidéo باش الا مشيتو نيشان بيم تلقاوه. وكما قلت لكم الطبيعة راه تيحيدهم من كلشي، ماشي غير حتى في الحوايج، حتى في هكا شي توب الا كان عندكم فيه شي طبعه كترشوا عليه، ولكن ماشي شي توب بيض ولا شي حاجة، راكم عارفين يكون شي توب هكا حرش ولا شي بحال مثلا طوموبيل، بحال شي حاجة في الدار، ماشي شي توب اللي هو رهيف ولا عندكم شي حاجة مهمة كتلبسوها. المهم الطبايع الاغلبية كيحيدهم، ولكن مجهد كما قلت لكم ردوا البال بزاف. وكما شفتوها نتوما كنمسح البوطه ديالي راه تنقات ما بقى فيها حتى شي حاجة، بلا ما كنتكرفس، بلا ما كنبقى نحك ونعاود، كنرشو كنمشي نقضي حاجة واحدة اخرى، ومني كيطلق شي شوية كنجي كنحكو كما شفتوا. وبالنسبة لهادوك الريوسه اللي رقيقين بحال هذاك الصغير اللي ما كنقدروش ندخلو فيه حتى شي حاجة، لا حلفه لا والو، كما شفتوا غادي ن partager معكم واحد الطريقة كنديرها انا. كناخذ هذيك شيتة السنان اللي كتكون قديمة، ما كتكونوش كنستعملوها، صافي كتكون قديمه، انا ما كنلوحهمش، كنخليهم كينفعوني في بعض البلايص اللي ما كنقدرش ندخل فيهم الحلفه ولا الصبع ديالي ما كيقدرش يدخل تماك باش يحك. كنجيب هذيك الشيته كنبدا نحك دوك البليصات اللي رقيقين، وكما شفتوا راه كتنقيهم مزيان بحال هاد البوطونات حتى هما من الفوق فيهم واحد الزواقه رقيقه صعيبة باش تحكوها بشي حاجة تحيد لكم. هذيك la brosse كنشدها وكنحك بها دوك البلايص كتنقيهم ليا الصراحة. وهادشي اللي كاين. كنتمنى la vidéo تعجبكم، الا عجبتكم ما تنسوش ديروا ليا des likes وديروا اشتراك في القناة وكتبوا لي des commentaires زوينين باش ديما يوصلكم الجديد. وتهلاو ليا فروسكم الى فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم، خليكم مع la vidéo حتى الاخير باش تشوفوا ال produit، راه غادي تشوفوه في الاخير ديال الفيديو. وتهلاو ليا فروسكم الى فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.